كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. كما قلت لكم انا عزيز غاليين، تنتظروا معايا فيديو خوتي اخر. دابا حنا كنقلعوا القناريه، مشينا جينا حتى العرايسه جينا. والله يا خوتي العزيز بقينا فيها غير هاد النهار هذا. ها انتم يا المتبعين جاتو تشريو من عند القناريه، ها منين القناريه؟ هادي خوتي المتبعين تشريو من عند القناريه مواتات كتبوا تريدو. زوينين كلها بقات غير القناريه، نختارو غير هذيك اللي نختارو غير هذيك اللي زوينه نقيه. كنتصابى غير ضربه وحده ما تزيدهاش. دابا خاطي القناريه وحنا غير ربط غنمشي نقرا شويه ديال الحجله. انا راه معانا السي عبد العالي. اييه غير تصور وتجي القناريه ناديه الصراحه الله زوينه. طيبتها الوالده ديك النهار كي جات؟ ها؟ قال باباك من عندنا هذيك. رجعت مزيانه. هذيك راني ولا نمشيو فيها. كيف اثنين شنو نديرو؟ نديرو الكبده حنا غير عايشين حلوين. طالعه مشنشنه. يا عزاز الغاليين ديالي بقاو معايا. دابا خوتي العزاز غنمشي نقلع انايا هاد الرجله. شفتوا الرجله من هنا، نقلع الرجله خوتي العزاز. سخفت الله الا سخفت المتبع. هو عندي موس، مازال موس في الشياكوش. صح. ايوا دابا يا خوتي العزاز زدنا عاوتاني البرقوق. برقوق زوين تبارك الله كيما متبعين هذيك النهار. ايوا قالت لها ما عينها تبيع ما عينها تاكل. شوف الكاميرا استاذي. دابا خوتي العزاز ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، الخير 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 مولانا، الحمد لله يا ربي. دابا غير مع هاد الشهر كما كتسمح تبارك الله من دا عبد العلي بالراس. دابا عزاز غادي دابا هانتوما حمد صحابو هذا ولا قال لك واعر واعر واعر. برقوق ديال البرقوق، برقوق ديال السوق. ونعم مع من؟ خضار اوي كاع جاي. سمع ولد اختك، سمع ولد اختك قال لك ديروا ما يجيش. لا لا زيد كنهضر دابا. لا هذا الا بغيت كيفاش بغيت دير لهم؟ حمضو ديروا الحامض ياك، وديروا المطايب شقو. وديروا الماء طايب والحامض، وديروا شوية الملح، وديروا في طاسه وسد عليه، ودوز عليه شي 3 ايام وحلو تاكل، تشوف كي تيجي. عرفتي يجي ناضي. انا ما نديش شوية ونديرها راسو. برقوق المحمد راه تعرفوا ملي راه دير ديرو تبيعوه الناس بالفلوس. هذا هو بزاف. لا هكا تيحمضوه وتبيعوه. كندورو به طيب. اييه تيجي زوين. دابا خوتي عبد العالي راه تيجني الفوقه. شوفوا انا تبارك الله، شوف احمد خير الله، اللهم لك الحمد يا رب. واحد عريش هنا ساعة. شوف تبارك الله هذاك خصو واحد هاد الباش ما تيطيح. مصطاد هذا. لا غير الباش متزعزع هذاك كله. واحد. غيطيح عبد العزيز. يا راه حبيت انا كنشد لك. شوف خوتي العزيز تبارك الله فاطمة. ها ميسي كندا. عبد العزيز درتي بكوربة؟ لا هتشد من عندك الكوربة؟ عين الشريف عين بس تما. يلا بقاو معايا. دير شي تصوير. هاني يا سيدي انا الحبيبة شوي. وتبارك الله على العزاز الغاليين، كيما تشوفوا العزاز الغاليين العشية هذه وجبت معايا عاوتاني شوية الحوت، والله يخليكم صحيحتكم ويجعل ربي يحفظكم ويطول لكم عمركم ويجازيكم بالخير. ايوا قلت اخوتي الحوت وكويس ديال اتاي. ايوا الحوت ديالي شنقول لكم ارانيا ماشي هكاك. الله يحفظكم ويسر اموركم يا ربي ويخليكم صحيحتكم ويخليكم وليداتكم. راني ما شارباش اخوتي اتاي كاع، والله ما شاربه اتاي، ولاني نرد فيه هاد النهار مزيان. حتى اخوتي في التالي تيبقى رخيص. ايوا جبت اخوتي الحوت وقلت شحال سخون. ها انا غنعطيك. اجي جلس حدايا، اجي جلس حدايا. هذا بابك هذا خوتي ما عمري شريت هذا الحوت هذا، ولكن نشوفو قالك ما كاين لا شكله والو. هذا هذيك ما فيهاش. شوف ديك ما حاطها تما. نعطيك فيها شوكة قديش؟ عين عين نعطيك ما فيهاش الشوك. هذه ما فيهاش الشوك، هذه ما فيهاش الشوك. ايوا دابا العزاز الغاليين نشرب كويس نور كويس ونرد مخي ونتكونسونطرا مع راسي. والله يخليكم صحيحتكم يا ربي يوقف معاكم. ويكيرا تاعي انا نقسم لكم الخبز. راه عشا وغدا، عشا وكسكروط. هذا عشا وكسكروط هاد الدراري. ولا كل خبز اللي كتشي شوكه ما توحلكش. ما فيهاش. كلوا ما فيهاش الشوك. كلوا بخبز. كاين ما فيهش السوق. ما فيهش السوق. فيش زوين. كلوا بالخبز كلوا. انا عرفت تاكلوا فيه شوية. ايوا المتبعين العزاز الله يجعل ربي يحفظكم ويسر اموركم يا ربي ويخليكم وليداتكم. شكرا لكم على التعاليق الزوينة ديالكم، شكرا على التكبيرة ديالكم يا اغلى ويا احلى متبعين، والله يخليكم ليا. ولا كان الفيديو كما نقول لكم السلامة، ما كملش نكملوا معاكم.